لك العالم ما عاد تروح لعند ابو عصام. شلون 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 نمس؟ مش ما عم لك، ايش منه مرته عواينيه، ما عاد حدا يرضى على نفسه يروح يتداوى عنده، وهون بقى نحن بنصول وبنزول وبنعمل اللي بدنا اياه وبنداوي الناس على الشغلة. شو بدنا؟ شو بدنا؟ شغله فاضية حبيبي، المسهل بنعطيه زهورات، اللي راسه عم يوجعه بنعطيه مليشه، ويلا ولحق على الشغل وعلى مصاري. ايوه عملنا يا خال، نفرح يا خال، داوي يا خال، اضبط يا خال. نمس. طيب قول لي يعني تعال بجسمه كيف رح بتداويها هاي؟ هيني بنعطيه سن توم يفركوا فيها، ما عنده توم نعطيه بصل، ما عنده بصل، اخي هونا على الناس بحبوه، شو ما عنده بالبيت خليه يفرك. لك حاسك جنانك نمس، حاسك جنان، شو بدك تخرب بيتنا انت؟ لك جنان شو جنان شو؟ انت بس اعمل مثل ما عم بقول لك وشوف كيف المصاري رح توغل لقلب بين ايديك وتغني غني يا خالي. هلا والله العب يا خال، حي الله. لك فهمك يا بدر، فهم. خلينا نشم تحت باطنا شي مرة، ما بتعرف بجوز الزمن والدولاب يقلبوا هيك وتصير زعيم. لك بعدين بدر انت اخي شو مقضي لي بدك كاري؟ بدك كله على السحار، شو جاي غير السحار والكاز ولا؟ انا بدي ساويك حكيم.